على كسب الشرف من مرحلتنا، على كسب الشرف من مرحلتنا، نحث أقلامنا ومخيلتنا، بدينا والبداية حلم شاعر طبيعة عالمه قبل ظهرتنا، لعين الواقع اللي قد عرفنا، ذبحنا المعجزة يوم جهلتنا، كتبنا مسألتنا لليالي وحلت فالليالي مسألتنا. أشوف الضاد معقود لسانه على ذمة رجال قابلتنا، وحنا فالأدب لا من كتبنا تموت العاربة ما أولتنا، ما دام إن الولد يعرف عنبنا فخل اللاش ياكل حنظلتنا، بعد عامين والثالث كشفنا ظلام بعدانا زاملتنا. لعينك يا البطل يوم البطولة على الشيطان تعلو بسملتنا، نكون جبال في وجه الخريطة ولو سبع الأراضي زلزلتنا، ولا زلنا وسط سكرة أمدها تساقينا عليها نادلتنا. بعد موراقنا راحت رمادة وضاعت في الجزيرة قافلتنا، إلى دولة من الإبداع جينا وهلها شغلتنا واشغلتنا، بسيف ورمح وراية وصاف نلبيها بعد ما راسلتنا. تبي نصر يفاخر كل دولة ومن سود المنايا سربلتنا، نكمل نقصها حال وحيلة ولو ننقص ترى ما كملتنا، يغر الزول براق الكناية وينبت شوك صحرة معضلتنا، بعد ما عود البرهان باطل وطاحت في المجنن عاقلتنا، نجملها ولو ما جملتنا، نجاملها وهي ما جاملتنا، قصدناها ورا منه قصدها، سألناها وشول منزلتنا، ولكن صمتها في كل ليلة ذبح أوجه سؤال بسئلتنا، عرفنا كلنا وش مشكلتنا بأننا ما عرفنا مشكلتنا، بعد ما وسطها شفنا وعفنا وضاعت في اليدين معاملتنا. ألا يا خالد اسمع وانت خابر بمن هي سمها في منحلتنا، تبث رسالها مع كل موجة وتعلن فالأثير مقابلتنا، رفعناها وصارت فالثريا ولدت يمنا ثم حولتنا، بدايتها توكلنا ولكن نهايتها يا ابن مدعث كلتنا، وكنا عملة وحدة أصيلة وهي في عملتين انشكلتنا، بعد راية هل الإيمان طاحت ترى بعض السفارات ازعلتنا، على غيظ الشجاع ودم وجهه بناته فالولاويل هبلتنا، وتالي ما نشوفه يا ابن مدعث بقايا من ذوايب رحبلتنا، عسى التاريخ لا من راح طيله ترده للعذية سنبلتنا، وانا مديت لك فنجال علمي عن اللي في دعاوي هبلتنا، وحنا للرجال الشم مثلك تسيرنا عليهم مرجلتنا. على كسب الشرف محد شمتنا، لو ان فيه ولا منه متنا، إلا شفنا الرجال على المعزة سعوا للعز حنا ويشنتنا، وإذا منا بننصى كل عليا تعدتنا المعالي ما نصتنا، وحنا يا لفا يوم المزاحم بلغنا ذروة العز وثبتنا، وبلغنا بالبلاغة ما بلغنا وجزالة موهبتنا من بختنا، وكشفنا مدعي علم البلاغة لغة الترك ما تشبه لغتنا، يقولون الجهات أربع وحنا عن الأربع تكفينا جهتنا، وعلى ما فات لا تطغى الحسايف ثقتنا يا لفا في موهبتنا، سبحنا في المحيطات وغرفنا ونقشنا في الصم ونحتنا، ولا من قدرون أهل المعرفة على قصار الشوارب ما التفتنا، ولو إن عن علوم الغيب نعلم توجهنا وعرفنا مصلحتنا، ورب ضارة منها منافع تجينا ما درينا كيف جتنا، يا كم من مزنة تردف عجاجة اللي قفت عجاجتها سقتنا، يقول يا لفا الهفتة مجرب تجارب والتجارب علمتنا، لو الإنسان في الدنيا مخير ربحنا فولتنا وآخرتنا، ولو الأرزاق تأخذ بالسوالف قضينا العمر كله ما سكتنا، ولو الأرزاق تأخذ بالغصايب عصانا في يدينا ما عصتنا، تدابير القدر خيره وشره تحت من بمره أصبحنا وبتنا، وحنا جبال مهما الأرض قامت تزلزل تحتنا تبقى تحتنا، وعسى الله ما يعز عروش دار رفعنا عرشها ثم عرشتنا.